السلام عليكم. يعطيك واهف ايش ترهجوا، يعطيكم بخلة. ان شاء الله تغطي، ان شاء الله تموتي. الرهج جبتونا المرضي عن والديكم. لمي جلختك، لمي جلختك، تحكي في شعرك ولا السلام عليكم. ما هي هذه منظمة؟ زروسك طايحة تاكل بسنيك، راسك كرة الرقبي. فاش ترهجي يعطيك بخذة، فاش ترهجي خماك وين تحطوا فيها، احنا كعبة قاطو تصبح عندك كرش. تبنني يا نعجة، ان شاء الله تغصي وتموتي. يعطيك وهب بعرور تاكل قريفايت. استغفر الله العظيم يا ربي. تابع جدك الله يرحمه. ذي شنو ذي؟ مهمومة ذو خيت. ايش ترهجوا يعطيكم بخذة. غطسي فيه، زيديه الكبار، زيديه الكبار يبنن، الكبار يبنن، اللطف يا ربي. جدك لا مازال حي جدك. ايه يا كيك. صحيح. جدك مازال حي، خيت الهموم. عن والديك. ايش ترهج؟ اضربي لك عد، اضربي ليه جدك المرحوم. سلام. هذه منظمة ذي. عسلامة. صحيح. قرمشي كي صاحبتك. بنن. مناظر ايش ترهجوا؟ شفايفك وين شفايفك؟ ايش ترهجوا جبتونا الامراض يعطيكم. فول مدمس. 来两朵花，祝你们貌美如花。 مرحبا بك. هذا باش تغسلي بيهم الكرهبة، ما تصورش باش تاكليهم. مرنخ مرنخ صحيح. هذا يتعقم في السبونتيكس باش تغسل صحيح. في chantier قاعدة في chantier. صحيح. ردي بالك تاكلي عاد، تاكلي تطلعي تاكلي فيهم عاد. يا السيد يحط في الفريح المعلم. إيه نعم والديك. الراهج موتي الكلبة هذه موتي. يا احنا الشعرة يحلك في المقرونة ما عادش تاكلها، ما تعيفوش يا اخي. كيف تنزل قلب ربي؟ كيه عليكم جبتونا الامراض يا تربحتوا. يا رهجي يا رهجي. يابسة مش طايبة مليح. شنو هي زيتها؟ شنو هي ضبوط الذيب تاكلي فيه؟ السلام عليكم. يا رسول الله يا ربي. 网红大爆头已经造起来。 ليش؟ دوبرمان سيب ما تسمنوش. تتبنن. هزي يا امي، هزي غادي، في يعني هزي غادي الرهج، ما نحبش ما عينيش. يعطيك وهب. يا عم تجريمه في فمها، قالت لها روح في فمها دم هب.